السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في الدرس رقم 13 من الدروس التطبيقيه ديالنا. كيف ما وعدناكم كل فيديو تنحاولوا نديروا جوج ديال لي بريباراسيون تيكونوا لا ناتور ديالهم ديفيرون. دونك اليوم غادي نصاوبوا لي كاب كيك. دونك لي كاب كيك بلاباراي ديال اباراي كيك. غادي نستعملوا هاد لي كيسيت هادو ولا هاد الكويسات هادو كيف ما كتشوفوا اللي تيدخلوا لنا الفران. وغادي نزوقهم بلاموس وشوكولا اباز دو كريم غاناش. دونك ندوزو الكيك ديالنا. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، 200 غرام ديال لا فارين، كاس ديال السكر سمول، كاس ديال الزيت، راس معلقه ديال سكينجبير، راس ديال المعلقه ديال القرفه، لي زيست ديال السيترون، جوج ديال الخمارات لا ليفيور شيميك، و 2 كويار اسوب يعني معلقه كبار ديال الناباج. دونك اول حاجه غنحاولوا ندوروا لاباري ديال البيض ديالنا. دونك تقريبا غنصاوبوها فاصون جينواز، يعني البيض غادي نخلو لاباري تخلط واحد شويه، وغادي نمونطيوها مع السكر سمول اللي غادي نزيدوه على البيض اون بلوي. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا هو لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال البيض، و ميم طون حتى لا كولور دونك كتبدل، كتولي واحد لا كولور بيضاء واحد شويه. بالنسبه للكيك ديالنا غادي نطيبوه في درجه الحراره 170 مده ديال تقريبا واحد 13 حتى 15 دقيقه، لان غادي نديروهم في كيسات صغار. دونك لا كويسون غادي تكون عندنا ما غاديش تاخذ لنا وقت بزاف. من بعد لا غوفروديسمون ديال لي كيك ديالنا بيان سور خصنا نقادو لهم دونك لا تيت ديالهم. ابخي عاد غادي ندوزو نشوفو موس شوكولا اباز دو كريم غاناش. ديجا لا كريم غاناش صوبناها دونك 2 فوا جو بونس. دونك حنايا غادي نستعملوها ديجا واجده، وغادي نشوفوا غير الطريقه كيفاش غادي نوجدو بين كريم غاناش وكريم فويتي. دونك باش نحصلوا على واحد لاموس اللي هي موس شوكولا اباز دو كريم غاناش، لان لي موس كلاسيفيكاسيون ديالهم كاين بزاف ديال لي كلاسيفيكاسيون. نقدروا نصاوبوا موس اباز داباراي بومب، اباز دو كريم انجليز، اباز دو كريم باديسيير، دونك اباز دو كريم غاناش. كاين بزاف ديال الطرق. دونك نرجعوا للكيك ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا هنا لاباراي بريسك واجده. دونك غادي نزيدو الزيت، نزيدو 2 كويار ديال الناباج، كمان انا نقدروا نستعملوا واحد الكاس ديال ياغورت يعني لاغون بانان، حتى هو كيجي رائع. غادي نديروا لا ليفيور شيميك ديالنا، ما خلطناش مع لا فارين. نورمالمون لي بودر تنخلطهم كلهم، لان لا فارين نورمالمون في لي كيك كتبقى لو باديسي هو اللي خصو يتحكم في لا كونسيستونس ديال لاباراي. دونك باش ما تجيناش لامي قاصحه بزاف. دونك غنزيدو لي زيست ديال السيترون ديالنا مباشره. غادي نديرو راس ديال المعلقه ديال السكينجبير، راس المعلقه ديال القرفه دونك الكانيل. فوالا. دونك نقدروا كذلك نزيدوا واحد المعلقه ديال الكاكاو اذا كان عندنا موجود. دونك باش نعمروا
لي كاب كيك ديالنا غادي نحتاجو واحد البوش. قبل غادي ندخلو لا فارين لاباري ديالنا. دونك لا فارين بريفيرونس كنسوبوليوها فوق لاباراي باش ما تكركبش، دونك باش ما نخسروش لاباراي ديال الكيك ديالنا. دونك تنخلطو كيف ما كتشوفوا من التحت للفوق، دونك باش نحافظوا على لوغمونطاسيون دو فوليوم ديال لاباري ديالنا. دونك تنمشيو بهذه الطريقه هذه حتى كنسالو لا فارين كلها، يعني الدقيق اللي عندنا كله. ابخي كندوزو مباشره نعملو لي كاب كيك ديالنا. دونك من بعد ما سالينا لا فارين ديالنا، دونك نحاول نعمرو لاباري ديالنا بالبوش. تنعمرو تقريبا نص ديال لي مول اللي فيهم لا ليفور شيميك. بيان سور كاينه لوغمونطاسيون ديال الفوليوم. فوالا تنمشيو بهذه الطريقه هذه حتى كنسالو العماره ديال لي مول ديالنا كلهم. من بعد كنديرو لهم لا كويسون ديالهم كيف ما قلنا 170 درجه الحراره ما بين 13 حتى 15 دقيقه. دونك بقاو معنا نسالو العماره ونطيبهم ونشوفوا لا تكنيك ديال الفينيسيون ديالهم. من بعد ما سالينا دونك لاباري ديال الكاب كيك ديالنا درناها في الفوق، دونك نستغلوا الوقت وندوزو البريباراسيون الثانيه اللي هي المويل شوكولا او الفوندون شوكولا او الميكوي. دونك غادي نحتاجو 5 ديال البيضات، 80 غرام ديال الدقيق، 150 غرام ديال السكر سمول، 110 غرام ديال الزبده، و 150 غرام ديال الشوكولا غيش. دونك اول حاجه باش نربحوا الوقت نديرو الزبده ديالنا تذوب فوق البوطه باش نسهلوا لا فوند ديال الشكلاط. دونك او ميم طون غادي نمونطيو لي زو ديالنا. دونك غادي نمونطيو لي زو ديالنا مع السكر سمول. دونك نخليو البيض ديالنا يدور واحد شويه، عاد غنزيدو عليه سنيده اون بلوي. دونك ديما فاسون جينواز لوبجيكتيف عندنا هو البيض يتمونطا لينا ونكملوا لاباري. دونك الزبده كيف ما كتشوفوا معايا دابت بعد سخونه، تنحاول نخويها على الشكلاط اللي عندي كله. دونك لوبجيكتيف عندنا هو ندوبوا الشكلاط يعني بواحد الطريقه اللي هي سريعه. ممكن كذلك ندوبوا الشكلاط بوحدو وندوبوا الزبده بوحدها، عاد نخلطوهم. دونك غياخذوا لينا شويه ديال الوقت باش يبردوا لينا. كونطخ الى ذوبنا الزبده وكبيناها على الشوكولا دونك ما دايفش. دونك الزبده دونك كطيح في هذاك لو شوك تيرميك، دونك لا ريفروديسمو ديالها كتحاولوا نبردوها. او ميم طون الشكلاط كيذوب بتاثير درجه الحراره ديال الزبده. دونك لي زو ديالنا واجدين، غادي نزيدو سنيده كلها اللي عندنا على لي زو. دونك غادي نخليو لي زو ديالنا يتمونطو لنا واحد شويه مع السكر سمول ونرجعو نكملوا معكم الطريقه ديال التحضير ان شاء الله. دونك من بعد ما لاباري ديال لي زو ديالنا تمونطات لنا مزيان، تنقصوا لا فيتاس وتنكبوا دونك الشوكولا ديالنا اللي خلطناه اولا اللي دايب مع الزبده.
فوالا. من بعد كنزيدو لا فارين ديالنا، كنحاولو نخلطو. دونك لاباري ديالنا من تحت الفوق دائما كنحافظو على لوغمونطاسيون دو فوليوم ديالنا اللي حصلنا عليه. فوالا تنبقاو ماشيين بهاد الطريقه هادي. دونك فاش كنسالو لا فارين ديالنا كنحبسو تخلط، كندريسيو لي مول ديالنا نخليهم يتروبوزاو يعني في الثلاجه واحد ربع ساعه. ابخي غادي ندوزو لا كويسون، تقريبا كنقيمو 180 درجه الحراره 10 حتى ل 11 دقيقه. دونك خليكم معنا ما نسرح لاباط، خليوها تسرح شويه في الثلاجه ونرجعو نشوفو الطريقه ديال الدريساج ولا كويسون ان شاء الله. دونك من بعد ما طابو لنا لي كيك ديالنا دونك وبردو بيان سور، دونك غادي نشوفو اللي عندهم هاد لاطيط خارج واحد شويه، نحاولو ايغاليزيوهم واحد شويه. ونقدروا نخليهم دونك ما كاينش اشكال جوست غير باش نتحكموا في لا كريم ولا في لاموس ديالنا اللي غادي نديرهم من الفوق. فوالا. دونك غادي نمونطيو دابا لاموس شوكولا اباز دو كريم غاناش كيف ما ديجا شفنا في الفيديو. كريم غاناش حنا ديجا وجدناها افون. دونك غادي نطلعو تقريبا 200 غرام ديال الكريم فويتي. دونك غادي نزيدو الكاناش ديالنا دونك فاصون كريم اون موس ولا اون غاناش مونطي. فوالا بسم الله. دونك نمشيو مع لي كابي ديالنا بهاد الطريقه هادي، شكل يعني ديال الوريضات. دونك غادي نمشيو معاهم بهاد الطريقه هادي حتى نساليهم. اخر غادي ندوزو الطريقه ديال الزين بشكل نهائي ديالهم.
دونك دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التزيين ديال لي كاب كيك ديالنا. كيف ما كتشوفوا من بعد ما طيبناهم وخليهم يبردوا زدنا لهم لاموس شوكولا اباز كريم غاناش. دونك غادي ندوزو نزينوهم بلي بيبيت شوكولا. دونك تقدروا تستعملوا اي حاجه، نقدروا نستعملوا يعني ديزينمون ديكوراسيون في لي كولور مثلا. دونك كيبقى الاختيار ديالكم. من بعد غادي نديرو واحد دميعات صغار بلا صوص الشوكولا، اولا نقدروا نستعملوا الكاناش بهاد الشكل هاد قطله كريم فريش. فوالا بهاد الطريقه هادي. فوالا دونك لي كاب كيك ديالنا هما هادو واجدين. نقدروا نقدموهم بهاد الطريقه هادي. لي كاب كيك نقدروا نستعملوهم في لي زانيفرسير، في لي نيسونس، دونك في لي بوفي، بوز كافي، جميع المناسبات تقريبا. نتمنى تكون الوصفه ديال لي كاب كيك خفيفه الظل واضحه. دونك خليكم معنا ندوزو مباشره نشوفوا الوصفه الثانيه اللي هي الفوندون شوكولا. دونك من بعد ما خلينا لاباري ديال الفوندون ديالنا طروبوزا في الثلاجه، دونك كتستراح واحد شويه. دريسيناها في هاد لي مول هادو كيف ما كتشوفوا ديال الديه. بيان سور شوميزينا المول بواحد شويه ديال الزيت، دونك ماتيغ غراس اولا زيت وشويه ديال لافارين. كما انكم تقدروا تستعملوا لي زومبورت بياس انديفيديوال، دونك بحال السيركل اونترومي غير هو انديفيديوال. كنديروا له واحد مورسو ديال بابي كويسون في لي بور ديالو في الجناب ديالو، وبعد كندخلوهم يطيبهم. دونك غنديروا لهم لا كويسون ديالهم 180 درجه الحراره لمده ديال 10 حتى 12 دقيقه، ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال الدريساج ان شاء الله. دونك من بعد ما طيبنا لي فوندون ديالنا، فوندون شوكولا ولا المويل شوكولا ولا الميكوي ديالنا، دونك كيف ما كتشوفوا طيبنا بدرجه الحراره 180 10 ديال الدقائق. دونك غادي ندوزو للطريقه ديال الدريساج. دونك غادي نحتاجوا لاسيت ديالنا كيف ما كتشوفوا خاوي، نعطيو واحد فينيسيون. فوالا ندريسيو الطبق ديالنا بحال هكا كيف ما كتشوفوا. نقدروا نستعملوا كيف ما قلنا في واحد لومبورت بياس. دونك بيان سور غادي نديمو ليه تيعطي واحد الجماليه اكثر. بيان سور فوندو شوكولا تنخرجوا معاه اون بول دو غلاس. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا هو لا كويسون ديال المويل ما تيكونش طايب من الداخل كيف ما كتشوفوا. دونك هذا هو باش كنعرفوا كنتيستيو عندنا المويل ديالنا واش طايب مزيان ولا لا. بيان سور ما خصناش نفوتوا ليه لا كويسون ديالو. لو شارم ديال الفوندون شوكولا ديالنا هو داك لو كولي ملي تيخرجنا من الداخل. بيان سور كنقدروا نخرجوا معاه اون بول دو غلاس، نقدروا نعطيو السمي ديال شوي فخوا. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي طرقنا في جوج ديال لي بريباراسيون كيف ما ديما صوبنا لي كاب كيك وموس شوكولا اباز دو كريم غاناش، وصوبنا المويل والشوكولا اللي نقدروا نخرجوا مع اون بول دو غلاس. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وعدونا الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.